ضربت الاخر دقدقت له مخه بن عمي، واش هذا؟ هو اللي جا قالنا شكون؟ هو قال لي عمر راه خلاص وجهه وضربه. اه، تاع عمر، انا راه بالي تاع لمين. امين، انا ما على باليش، دبر روسكم كلوا بعضكم. يا الحاج، هو ديرني مشاكل، يديرني الدور ماشي ملاوح، يديرني زعما يديرني شغل. كيفاش؟ يلعبني فيق هو. يا الحاج، كي بيناتنا يجي يقولني واحد الهضور وين يقيسني في الرجولة نتاعي. واش كاين؟ واش صرا بيناتكم؟ علاه ضربتوا هكذاك؟ شو خالد، دوك نقول لك. قول لي. كنا نديرو تاع ال demi. انا نقول له 6 6، يقول لي 5 5، يقول لي نيش يجيب نديرو ال demi. روح. après جاني هو يبداني قدام الناس براويه، يقول لي كاين عباد يلعبوني كي ال maçon يستفوا الحجار. يعني دارني معنا. deuxièmement، نشوف فين ندير عمار نع البليس، قال لي ما كاش بليس هنا à part واحد. عليك يا روح. après قال لي علاه راك دير المراوه نتاعك هكا؟ شكون المراة؟ على مرتي انا. على حنان. قلت له انا حنان مرتي، قال لي انا دير هكا، قلت له انا نحب نعيش كيما تاع فرنسا. وعلاش هضره؟ قول له تاع demi يجبدوا النساء ويجبدوا ايه، هذه هضره يهضرها؟ صحيتو. هذه تاع العائله، هذه كيفاه تهضرها في الزنق ايه؟ قال لي انت تغنيني شوربه. إيه. قلت له non، jamais طيبت شوربة انا. bien sûr. قال لي non، بالمعنى قال لي طيح البق. إيه. شو طيح البق هذا؟ مش فاهم انا. قال لي على دي مرتك تاكلوا برا، تاكلوا la crème، اي قلت المراة نتاعي. إيه. alors قلت له la différence، على انت تضرب المراة نتاعك؟ ايه، parce que هو ضربها اليوم. اي با لا هادي. ضربها. قلت له ضربها، قلت له faut pas تضرب المراوه، انا كي تزعف في مراوه ندير لها la disquisition morale. عندك الحق. à l'intérieur 3 والله heures. تقول لي ونعاونوا بعضنا ونديروا. après درنا هكذا، يزيد لي الهضور ماشي ملاوح، الحق وين يقول لي انت ماشي راجل. قلت له علاه؟ قال لي لك ضربها باش نبقاو équilibre. شوف اسيدي. يعني هو ضرب المراوه نتاعو. انا نضرب المراوه نتاعي. ومن بعد نجي انا. دوك نقول لك يا خالي، ما بغيتش نقول لك واش قال عليك. اه ثاني. اش قال عليك؟ كون كتعطيك تضربو بالدماغ دير له الدوايخ. صح. après قال لي يعني حقا حقا انا بارد قلوب. عليك. انا يقصني في الرجولة والبطوله نتاعي. روح. انا ما زعفتش في هادي. après كي قال لي انت zéro، قال لي انت zéro، وانا كان واحد زوج تاع رجال ما سكنوش معانا. après واش درت انا؟ طلعني ال degré ورمضان انا كي نصوم تعرفني انا نصوم السحور السحور، انا نضرب الباره الباره. انا بالي. طلعني ال degré، جاوني سالوا عليا العروق باردين. قلقك قلقك. وبديت ندير هذيك نترعد. انت رقيقي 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 هكا رقيقي، طلعني ال degré. اما انا وين زاد وين زاد، يعني ما على بالوش بيه يلعب بعمرو. قال لي انت ماشي شباب يا لا لا. يهضر على الزين تاع العمارة وعلى الزين تاع السعيد. انا قلت له نقول لك اللي يهضر معايا هكذا قليل لي ما تموت ربي. ايه سما كاع. après جبتو. direct. دي وسيتو. Après دي وسيتو، كي دي وسيتو بقى مديواسي. استعرف بك. قال لي نروح نشكي، قلت له طلع لي. اشكي على روحه. d'ailleurs نقول لك الحاج اللي قانا اللي درني الدراع شوف الايمن. نقول لك على هذه راك فرحتني، انت هو وليدي تاع الصح. انا نقول لك. لقيتو دركا، شوف حط راسو هذاك الفرخ تاع وليدي لطفي، خرج راقد يحوس يقتلو في الفراش هذاك، والاخر قال لي ندير له الخراطي، بصح السعيد. انا نقول لك يا خالي، انا نقول لك يا خالي. حيت له صح. ما بغيتش نقول لك، قالني هذاك. خلينا منه خلاص، ما قالش راك ريغليت له كواغطو. شوف اليوم عليها نروح نديو من المراة تاعك ومرته راهي زعفانه فلحت. يضربني بالقدرة. بالقدرة، ضربها بقدره. تاع الفخار يضربني الوتشي. شوف هما والله اليوم واحد فيهم ما يفطر في هذا العمار، وانت يا وحنان ونسرين روحوا نفطروا نديكم، هيا انا نعرفكم اليوم. نقول لك يبها كيموتني بالغزال. امشي هي. خليك شي واحد تبغي تضربو هنا قول لي. نعيط لك، اطلع اطلع. اجيب هي هي. خرجوا لي هكذا، c'est bon، او عاد دير ويكسيكيس ويكسيليس وكيسيس تاع الجزائر، يخرج الناس ندير المشاكل، نديرك عند الحاجة ياهو ونديرك عند عمي جوجل، ندير لكم اليوتيوب، ندير لكم ويكسيليس الجزائر، نحي لكم المشاكل تاعكم. يبيعوني fromage périmé او شي بنادم هذا واحد ما دير لي زغد. Ça y est، ارجو. وهذا باك. شكون اللي قال له؟ ارجو باك. عمر. عمارة. ايه. قعدوني هكا. les affaires تاعك هذوما. انا نقول لكم اعطوني البيتشا ولا نبيع. واش تبيع سعيد؟ واش تبيع؟ اتاع فرماج هذا لا كديروني trafic. واش من trafic تاع السيد؟ انا جبنا رايحين نديوه له برك. انا نقول لك تدو، انا نقول لكم عندي les preuves. وراهم les preuves. توا كاسيس. ما تبغي تخزرني روحك، اخزرني روحك. ديرني la suite، تهضروني على ال fromage، ال trafic نتاعكم. تجيب fromage périmé، تبدل له la date، دير له tampon واحد اخر. حرقه تاع الصح، كيف حكيتوا؟ صار انتوما بهدلتونا. انا نقول لكم تعطوني البيتشا. تشيبا السيد، تشيبا. نسميه كيما تحب، يعني ال ration تاعي. ما كنت فاهموا السيد. سيد، خلاص، خلاص. ما كنت فاهموا. وكاين الحاجة ياهو وعمي جوجل، لا ندير لكم في الانترنت. هذا السيد. اه non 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 non. شفتوا هذا شكون؟ ما شفتوش؟ هاو بوي، هاو بوي كان، هاي امك، هاي امك. التليفون هذاك نتفاهم. اه non non non، قلت لك تعطوني البيتشا، يعني تعطوني البيتشا. إيه، شحال البيتزا تاعك هذه؟ eh انا ندير 20% والتليفون يدي 10%، يعني كي ديرني 10 plus 20 تعملني 30. بزاف. سعيد. بزاف. اه non، بزاف. نوضني moto، نروح لل cyber، الانترنت، قول كي سيس. سعيد، اسمع، نتفاهموا سعيد، شوف الحاج الحاج. كانكم هذا تاع البنوات يديروني l'antichoc تاع سوني، عندكم سيد، سيد عنده، سيد جابنو، سيد عنده، سيد جابنو، درتوني ال massacre بلاين تاعكم antenne virus. السلام عليكم. سلام. ربي يعاونك. انا ربي يعاوني، انت ربي يعميك. نهار كامل تعصوني في الباب نتاعي او شراني او دارني. دوك هادي نجيب لها كيلو نتاع الملح، ندير لها سبعة بال ralenti، سبعة بال rapide، يجوكم الدوايخ، يعني ما تقدروش كاع تخسروني في. واش سعد؟ شنو هذا؟ بناوه. إيه، على بالي بنو، شنو يدير هنا؟ هاي بان القتله جالك. كيفاش؟ باش ما ديرنيش خزار. دير شي خزار. يعني ديرني العيون. انا نضرب واحد كيما انت يضربوا بعين. et justement انت راك مسكنتيني، كي شفت هذا درت لك l'antivirus، راح لك ال champ. اه oui. واش ناوي؟ mécanicien، تولي ال mécanicien هنا. انا نقدم داري، ندير واش نحب. قدام شنو؟ قدام داري. هذه دارك هذه؟ انا مين. لو كان نقولها للشيخ هذه. يعني شكون الشيخ؟ خالي. اه oui، اسمع، هاد الدار تاع الشيخ واختي قبل ما تكون مرتك راهي اختي، فهمت كيفاش؟ eh ben نحمد ربي اللي اختك رديتها مروتاي، sinon كانت تموت عندكم كي دوبليسيس. هكذا. شكون يدي هذه؟ انا على وجه خالي برك اللي قلت لكم نولي نسيبكم. تهضر هكذا parce que ماهوش هنا هو. قولنو. نقول له. قولنو، تبغي قولنو قولنو. courage، راك قاعد هكذا تاع. eh ben. ما تحرجش. ما باليش بك. دوك نولي. ديرني 10 وقرصني. دوك نولي. تعسوني عمي سيد، تعسوني سيد. هذا la faute تاعو، هذا نهار كامل هو يقول لي داروني محبطوني مطلع. Non, vous n'avez pas le droit. ما قيمته، ما سمعت له. مرتك ما تشي راجل كاع. Eh, خلاص انت. تحبها، اسمع، دي بالدبر، هذا مرتك ما تشي راجل ها. صار ما تجيش ها. شوف انا نسرين هاي. قوموا بها. تقصني، روح روح. صاب لاقل عليها، ديرونا ديرونا خليقه.